السلام عليكم متتبعين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحه بخير. اول مرة غنصور لكم بحال هاد الفيديوهات ديال الروتين، كنتمنى يعجبكم. واخا التصوير ما خداش حقه، لان بصراحة اول مرة غندير بحال هكا، ما بغاش تركب ليا السيبوره صراحه. المهم تقادي ديال الاسبوع: الخاص، فلفله، خيار، مطيشه، نعناع. المهم الخضرة الحمد لله ما غالياش هاد الاسبوع. الدجاج صراحة جاب ليا كلشي فيه الخدمة اليوم، دجاج، تقليه، الحوت، يعني ماشي مشكل. الليمون، بالنسبة للخيار والفلفله والدنجال 4 دراهم الكيلو، يعني ما غاليش الاسبوع. ولكن مطيشه بصراحة راه دايرة 10 دراهم، ولكن هذه اللي خديت انا بالضبط راه غير 5 ديال الدراهم، خديت 8 كيلو. حنا كنستهلكوها بصراحة بزاف، هذه ب5 حيت شي شوية طيبة، ولكن هي راه ما طيبة ما والو، راه هذاك بحال هكا كتعجبني انا صراحة، حيت ما كنستهلكوها بزربه ما كتبقاش عندنا بزاف. المهم حاولت نصور معكم كل شيء، ولكن صراحة كما قلت لكم التصوير ما خداش حقه، حيت شاده بايد وكنصور بايد، يعني كنقاد بايد. انا كنرتب هنايا في الليمون، يعني كل حاجة كنديرها في كل حاجة كدوز لبلاصتها. كنقاد في دوك المنظمات ديال الثلاجة، الشباكي. يعني اليوم نهار ديال الروينه صراحة. هنا عندي البصله والبطاطا والبطاطا الحمراء والبطاطا البيضاء. المهم الحمراء ديال القليان والبيضاء هكا سليق ولا ديال المرقه. صراحة ما جبناش تقديه بزاف، المهم جبنا الخضرة غير اللي خصنا، حيت كلشي عندي. اللي كنستهلك بزاف هي البطاطا ومطيشه، هادو هما اللي كيتستهلكوا عندي بزاف صراحة. مطيشه كما قلت لكم فيما كنمشي كنجيب كمية كثيرة واخا تكون غالية، حيت دغيا كتسالى صراحة. سمحوا لي ضربني البرد. المهم كنحاول نرتب كل حاجة في بلاصتها كما كتشوفوا. الشبكة ديال الخضرة كنستف البطاطا الحمراء بوحدها، البيضاء بوحدها، البصله درتها في هاد السلة. وهنا واحد البلاطو ديال البيض، صراحة حتى هو كيتستهلك بزاف، surtout دابا مع الخليع، ولادي كيموتوا بصراحة على الخليع. والله العظيم البارح دايرة الحوت المهم الراية والميرنا والله ما ضاقوها، كلهم داروا مقالي ديال الخليع مع البيض. هنا هاد السويهلات 10 دراهم الوحدة. الدجاج صراحة مبغيتش نطول معكم فيديو، انا déjà غسلته وحطيته يترقد في الحامض وسكينجبير، ها هو كيترقد رقد. هنايا الزيتون والهريسه والحامض مصير، هادشي ضروري بصراحة. الهريسه والحامض مصير ضروريين في اي حاجة كنحتاجهم. حتى هما غنديرهم في هاد التشوبينات صغار، يعني حتى هما كينظموا كل حاجة غدوز لبلاصتها. كنتمنى نكون خفيفة على قلبكم، كنتمنى اللي يوصل لهاد يعني لهاد البلاصة ما ينسانيش بال like والاشتراك فضلا وليس امرا. وإلا عجبكم بحال هاد الفيديوهات ما يعني كتبوا لي في التعاليق، نبقى نحاول ندير لكم بحال هاد الفيديوهات، ولكن غنحاول ان شاء الله نعطي التصوير حقه. يعني غنشوف كيفاش يعني نوقف تليفون ونركب سيبوره. حيت دابا كما قلت لكم شاده التليفون غير بايد وانا خدامه بايد، ما يعني ما خداش التصوير حقه. هذا الفيديو انا راه صورته تقريبا شي سيمانه، ولكن يلاه كتاب باش نمونطيه ونلوحو لكم ان شاء الله في العشية. صافي هنايا رتبت انا الزيتون، كل حاجة في بلاصتها، الهريسه حتى هي، زيتون حمر خضر كحل، حامض مصير ضروري، والهريسه انا الهريسه ما كتبقاش عندي بزربه، كتقادى مع الدراري تا هما كيبغيوها في اي حاجة كيستعملوها تياكلوها. هنا الزيتون كحل حتى هو. المهم الصراحة انا ما عارفاش الاثمنه ديالهم، حيت ماشي انا ما كنتش مع راجل ملي تقدى، كان غير هو بوحدو، ولكن عقبت خرجت معاه في العشية وزدت مطيشه، يعني خدا 8 كيلو، عقبنا زدنا ثاني 3 كيلو اخرى. فين ما مشينا للسوق خصنا نزيدو مطيشه صراحة، واخا تكون يعني كاينه شبكة اخرى ما حطيتهاش. هنا بغا نشارك معكم غدانا، كما قلت لكم راه النهار كله ديال تماره، جاب ليا الحوت والتقليه والدجاج، السردين انا درت ليه الشرموله ما غنعمروش كامل. وهنا عندي واحد الكيلو الميرنا وهاد الطون، واحد الطرف ديال الطون حتى هو كيتقلى فيليات، كيجي غزال، كيجي بحال اللحم اولا كديريه brochette كيجي زوين. صافي هنا الدجاج ديالي انا شللته يعني وحطيته كيتسقطر، قسمته على جوج ديال البونيوات، درت فيهم الشباكي، قسمته كيتسقطر حيت كثير. وان شاء الله غادي ملي يتسقطر غادي نديرو في بلاستيكات ونديرو في congélateur. الفيديو القادم ان شاء الله، خليتكم على خير.